بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. زي ما وعدناكم، جينا النهاردة حبايبي بفيديو أغرب كفرات من سنتر هي وبس. تعالوا بقى اتفرجوا على الأسعار، ولا كمان ستارة تحت الحوض هنشوفها النهاردة بأشكالها وسعرها المفاجأة بإذن الله. النهاردة هنشوف كمية كفرات حلوة جدا وستاير. ده غير بقى الاختراع اللي احنا هنشوفه دلوقتي، ده اللي هو عامل كده زي الشمسية، هنعرف هو بيستخدم لإيه وكل القصص بتاعته دي وأسعاره وكل الكلام ده. إن شاء الله هبقى أسيب لكم العنوان في آخر الفيديو، تمام؟ ندخل بقى على طول ونتفرج على الفيديو، ما تنسوش اللايك. جبناكم قلنا لكم هنقول لكم على كل الكفرات دي. إيه يا محمد؟ إيه تعبت ولا إيه؟ عايزين نشوف كل الكفرات. بصوا يا جماعة بقى، ده أول كفر، ده عبارة عن إيه؟ ده؟ أيوه. ده كفر، بصوا يا جماعة، أول حاجة كفر تواليت. تمام، ده طبعا للقعدة. وده اللي هي اللي بتتشال دي. تمام، ثلاث قطع يعني. وده للي فوق بقى، اللي هي الكومبينيشن. بكام بقى؟ بصوا بقى اشكال حلوة كده، ده لسه اللي جاي جديد قوي اهو. ده شكله عشان برضو تبقوا متخيلينه، لو انتوا بقى بتحبوا الحاجات دي عايزين نعرف بقى تمنه ب 195. وما فيش الا اللون ده؟ لا، في منه الوان، في الوان بقى منه كتير بقى. تمام، في الموف دي كفر الميكرويف، ده بقى كفر الميكرويف يا جماعه. شوف شكله برده، نوريه لهم كده. ده بكام؟ ب 60. حاجات بقى دي الشياكه قوي. بصوا يا جماعه، حاجات حلوه كده كده الناس اللي بتحب الروقان بقى كده. هنا بقى في جيوب على شكل جيوب تحطي. ده 60 جنيه 60 جنيه تحسوا كابوتوني كده. تمام، ده ايه بقى؟ ده كفر ايه ده ولا ايه؟ ده منظم شنط، منظم شنط بيتعلق كده. بصوا وتحطي فيه الشنط بتاعك. هوريكي منه كذا خامه برده عشان تعرفي ان هو بره في اسعار كتير منه حلوه قوي. بصي ده شنط اول حاجه، وهنا تشيل اللي انت عايزاه برده، جيوب اهي، هنا شرابات، اي حاجه انت عايز تحطيها. حلو جدا. ده بكام ده قلنا؟ ده قلنا عليه ب 65. ده ب 60. تمام، منظم الشنط. ايه تاني؟ ده منظم شنط تاني، بس يعني خامته تانيه كده زي شبك، ب 40. تحطي برده فيه كل الشنط بتاعتك. في منه الوان. تمام، ده كفر غساله. بصي بصوا شكله، عايزين نشوفه كده اهو، بيتحط على الغساله. احنا بنشوفه دايما في الجروبات. هنا اقل من سعر كمان الجروبات اللي على الفيس. هنا ب 99 جنيه وخامته كابوتونيه برده زي بتاعه التواليت والحاجات دي. ممكن تطقمي بقى. ده برده غساله، وده غساله شكل تاني. قاروره الميه، ده ايه؟ قاروره الميه اللي هي طبعا بتاعه الكولدير دي. تمام، نشوفها برده يا محمد. دي هي يا جماعه بتغطي بيها عشان لو مش عايزه شكلها يبان بتغطيها. ده ايه الدلع اللي انتوا عاملينه ده؟ ده ب 115 جنيه 115 وفي الوان. عندنا القعده اللي وريتها لك، وعندنا كمان كل حاجه للكولدير اصلا. حلوه قوي. شفت انت المضخه والقعده لسه أيوة. مغيرها لهم. في ايه تاني برده في القسم المليان ده؟ امال ده ايه ده؟ ده ايه اللي فوق ده؟ ده باسكت، ده باسكت. نشوفه، تعالوا نشوفه دلوقتي. بصوا يا جماعه، ده باسكت غسيل جديد بقى قماش. دي من ضمن الحاجات الجديده اللي جايه. الشغل ده اصلا لسه مستلمينه ومكملش اليومين. حلو قوي، لسه قاعدين بنستلم منه لحد دلوقتي بقيه الشغل. هي حاجه كبيره اصلا. ما شاء الله. بصوا ده بكام ده؟ ده ب 65. ب 65؟ في منه طبعا اشكال. اشكال بالهبل يعني. 65؟ تمام. كده اهو. كده بوكس. ايوه. هتيجي مثلا بعد خلاص ما خلصت حطيتي الغسيل فيه وتشيلي بقى. جميل قوي. اتقفل اهو بالحب. تمام. ويتشال. وليه يد في الجنب. حلو قوي. طبعا في منه اشكال كتيره قوي. الجزء ده مليان حاجات. ايه تاني كفرات؟ ايه تاني هنشوفها؟ سواء طلعت كفر المروحه ده. بصوا ده عشان تشيل إيه؟ المروحه كلها. تضيق. ليه خشت المروحه نفسها كده اهي؟ المروحه كلها تبقى متغطيه ومعاها حفل بتمسك المروحه كده فيه من هنا. ايوه. دي كده متغطيه وعامل شبه الستاره. عشان لو انت شايلاها حتى يبقى شكلها حلو. تمام، الله ينور. ده باسكت برضو غسيل، بس شكل تاني غير اللي احنا شفناه. تعالوا برضو نتفرج عليه، اللي هي الخامه الووتر بروف. بصوا يا جماعه، ما بياخدش مساحه بقى، في غسيل بتحطي فيه واشكال بقى كده عليه. برضو ده بكام ده؟ ده ب 35 جنيه 35 برضو، مش ما بياخدش مساحه. في علب الثلاجه الازاز في وسطهم كده، بس هفرجكم لسه على كفرات تانية. دي جميله جدا. بصوا دي ازاز اهي، ده تركي ولا مصري؟ مصري. مصري. عشان الناس اللي بتحب الحاجه الازاز. حلو.
3 بكام بقى؟ 35 جنيه. 35 جنيه ازاز. تمام. في منها كذا مقاس تاني وكذا سعر تاني. اه في اكبر ولا اصغر؟ اه اكبر واصغر كمان. تمام حلوه قوي. بصوا يا جماعه دي ستاير قصيفه جاهزه للتركيب. ايه بكام بقى دي؟ دي ب 75 جنيه. ب 75 دي كام في كام؟ اهي بصوا مساحتها، مساحتها كبيره وطويله. تمام. طبعا في منها الجراي وعندنا النبيتي انا شايفاه والموف موجود تقريبا، الاسود والكافيه. الكافيه ده برده ستاره. اه تمام. وانا شايفه برده حاجات اهي، المخطط ده. ايه المخطط ده؟ ماشي دي بقى ستاره. بصوا يا جماعه دي تحت الرخامه. تمام. دي ستاره الرخامه بكام بقى؟ 25 جنيه. 25 جنيه ستاره تحت الحمام يا جماعه. بصوا بقى الجمال بتاعها، كاروهات كده شيك. سيدي استعمل ده، ده السكوتش بيتشال كده وبيتلزق. وبيتلزق تاني. تمام. حط كده تتلزق على الرخامه بقى كده. ممكن تحط لها غيرها كمان لو عايزاها تمسك اكتر. اه ممكن لزق. اه حلوه قوي مساحتها حلوه اهي. مفيش الا اللي هو ده، ده اسود، ده كده ابيض في اسود. اه وفي منها بقى، وفي منها بقى الازرق والجراي شويه كده. وبرده في حاجات فوشيا اهي. ده ايه بقى؟ ده اللي هو ده البونيه الكهرباء ده. ده عامل 75 بدل 60. اه وفي بقى الشمسيه الحلوه دي، عايزين نشوفها. دي بقى بصوا يا جماعه دي، دي بقى حلوه قوي، دي حاجات جديده برده. ايه قصه الشمسيه دي؟ الشمسيه دي ايه قصتها يا محمد؟ هوريهم ايه المفاجاه دي. طيب ماشي. كل اللي جديد مفاجاه. تمام. بصوا يا جماعه يا ترى هنعمل بيها ايه الشمسيه دي؟ انا لغايه دلوقتي برضو عايزه اعرف. طبعا احنا كده في ايه، فردناها وعليها ايه شوك ومعالق. دي بقى بصي دي في ناس بتقول يعني، جالي كذا حد بيقول عايز يعلقها كاكا ديكور. لا والله. اه والله. والله حلوه. بقى فكرتها ايه؟ اه بصي انت مثلا جالك ضيوف، حضرتي الاكل على السفره بقى، وجالك ناس وعايزه تحطي الاكل، دي بقى تحطي الاكل كده علشان ما يبردش. حلو. وعشان يبقى مفاجاه للضيوف كمان. بالظبط. منها دي. ايوه بكام بقى دي؟ دي ب 75 جنيه. ب 75 جنيه. أوه. حلوه قوي. تمام. دي برده من الاختراعات الجديده. دي بصي كده اهي. ايوه ايوه. وكده بتاع. يعني زي ما انت عايزه تعمليها اعمليها، ممكن تستخدميها كمان استخدام تاني. بصوا يا جماعه الطبقه اللي تحتيها دي اللي هي من جوه عشان تحافظ على سخونه الاكل، يعني تغطي بيها الاكل كده ويبقى سخن وحلو. ده ايه بقى ده؟ دي بقى الشنطه. اه حط فيها الاكل، ممكن رحله، رحله ولا حاجه في... اه وبرده الخامه بتاعتها من جوه اللي هي تحافظ، بس دي اتقل كمان. اه ما دي شنطة. دي متنجده كده. اه حلوه قوي دي. دي تحافظ معاكي على كام ساعه؟ اه وانت رايحه مثلا رحله. اه دي بتحطيها بس كده وقت عشان وقت الضيوف ما يجوا. اه كده فاهمه. انما دي انت رايح رحله طويله بقى. دي بكام دي؟ دي 125. طب دي تتمسك ازاي؟ اليد في الجنب تتمسك كده. اه ايوه مسك كده ما يتشيلش من فوق الشنطه. ايوه صح. تتقلب كده اهي. 135. 125. 125 الوانها حلوه قوي. مش هتلاقي ايكيا اصلا. تمام. سفره ده كوستر ورق الشجر ب 32. ده بره والله اونلاين عامل 60 جنيه دلوقتي. اه اونلاين ب 60. تمام. الكاميرا منهم عامله 25 جنيه. الكوسترات دي ب 25. حلوه قوي. دي كانت اغلى من كده. دي شكلها شيك قوي برده الكوسترات دي يا جماعه. ما شاء الله. بصوا يا جماعه برده الحاجات الجديده اللي جت دي برده طاسات جرانيت اهي. اه مقاس 28 عامله 75، مقاس 24 عامله 55. تمام اهي. حلوين قوي. اه هنا بقى في طاسه الكريم اللي قلت لك عليها بره. اه المقاس، المقاس ال 90 اهو. تمام. اه حلوه قوي. طاسات كتيره اهي بالوان كتير. في بقى في كمان. اه ايه الاختراع ده كمان بقى؟ القاروره بقى وحامل الانبوبه. اه تمام. ده يتحط كده اهو. ايوه بتاع الانبوبه، القاروره بلاستيك، القاروره بتاعت الميه. اه وريني برده المضخه بتاعتها يمشي. اه عشان لو عايزه تشديها. ده بكام ده؟ ب 40 جنيه. ب 40 جنيه. وال انت قلت لي المضخه بتاعتها فين؟ 55. فين هي؟ اهي يا جماعه المضخه بال ايه؟ باليو اس بي بالشحن. حلو جدا. دي عامله 55 جنيه. حلوه قوي. بصوا عامله ازاي؟ تمام. كل حاجه موجوده اهي. اه ده غير بقى انا شايفه برده حاجات تانية في المنظمات اللي هي الكفرات دي لسه ما قلناش عليها. ده لسه كمان. بصي حامل المغرفه. بصوا ده حامل المغرفه. ده سيليكون كامل ده. اه ده 35 جنيه. تمام. والوانه اورنج وليموني. وجا بقى رول الزبده ورول الاستريتش وكياس الزباله كل ده. أوه. وصل تاني. ده ستريتش؟ فين الاستريتش؟ ده الاستريتش. ده الاستريتش بكام ده؟
ده ب25. 25 تمام. ده رول الزبده عشان لو عايز تعملي بقى حاجات. 25 برضو؟ ب14. ب14. في كيس الزباله دي عامله 20. تمام. دي نص كيلو. نص كيلو. كيس التلاجه عشان لو عايزه تشيلي حاجه بقى في التلاجه. هي دي. بكام؟ ده الصغير والكبير عامله 14، دي عامله 14. تمام. وايه دي؟ كرش سيليكون. سيليكون بجد. تلمي الوبره معاكي كمان على السجاد. بجد والله. حلوه قوي. دي ب 18 جنيه تركي. تمام. هنا دولت للبتاع ده ميك اب للشرابات. للشرابات. كنت موريني حاجه للميك اب. لا مش دي. دي تحط فيها الشرابات عشان الشرابات ما تضيعش. دي ب 20 جنيه. ب 20 جنيه. في منها برده كذا شكل بره. تمام. ايه تاني؟ ودي للميك اب يا محمد قلنا. دي شنطه ميك اب لازم للميك اب. حلوه قوي. هي برضو منظم ميك اب. بكام بقى الشنطه الحلوه 30 دي؟ 30 جنيه. 30 جنيه تمام. في حاجه تاني هنا في السرداب ولا مفيش؟ بخاخه دي بكام؟ ب 10 جنيه. ب 10 جنيه. طبعا حاجه كويسه. ب 10 وفي نوع تاني ب 12. حلو قوي. ده ب 12؟ ده اكبر شويه ده. تمام. ب 10 اهي. دي ب 10 حلوه برضو الوانتها حلوه. تمام. ده بيعملوا بايه برضو؟ ده غير اللي احنا شفناه ب 50. حطي برضو فيه الغسيل بتاعك. ووتر بروف. جميل قوي. كده حلو قوي. ده ب 50 جنيه. 50 جنيه. شكله جميل. في ده كمان ده بقى منظم توابل كلاري. حلو قوي ده برضو. ده كده من هنا بخاخ. من هنا لو عايزه تنزلي كمان ده بروحين. ده هنا تنزل التوابل ومن هنا بخاخ. ايه بقى؟ يبقى هنا. حلو قوي. هنا كده اللي هو لو عايزه تنزلي حاجات قليله. وهنا حاجات كتير. بكام بقى ده؟ دي برده ايه للزيت والخل والحاجات دي. حلو قوي ده. دول شكلها شيك كلها ابيض كده للزيت والخل. بكام بقى دي؟ دول عاملين 80 جنيه. 80 جنيه تمام. بمناسبه ان احنا داخلين على المدارس عامل 22 جنيه. ده تقليد ايكيا يا جماعه. تقليد ايكيا ب 22 جنيه. تمام. بيتعلق، ممكن تعلقيه في الحيطه، ممكن تحطيه على المكتب. حلو قوي برده. تمام. احنا هنختم الجزء معاكم ده، وان شاء الله استنونا في الاجزاء الثانيه. نتمنى من حضراتكم الدعوه الحلوه واللايك والاشتراك في القناه. وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. العنوان بقى، احنا في محافظه اسكندريه دلوقتي، احنا قدام كوبري الابراهيميه، مشهور جدا الشارع. هندي ظهرنا لكوبري الابراهيميه، هنلاقي البنزينه دي. هندخل، وكمان هي جنب اباني. هندخل الشارع اللي جنب البنزينه ونمشي على، هنفضل ماشيين في الشارع اللي على قمته البنزينه، هنفضل ماشيين مكملين فيه للاخر. تمام. طبعا هنمشي، هنلاقي فيه دلوقتي محل هيقابلنا اسمه صدفة، وهو ده. بعد كده هنفضل ماشيين برضو، هنفضل ماشيين في الشارع لغاية ما نقابل سوبر ماركت بيم. السنتر هي وبس بعديه على طول. تمام. اهو سنتر هي وبس.